سلام كورات تخاتلتي قدم بشكلة عالم نحجها وصيت رابعي مدرخ باسكي كانتري يحيزلكم مسيزلو بتوسخ خاني ايرترا وتقداماي اخليلو عرفاينا ناب كلب انتر مارشي تتصنبيرو خمزلو حبريتا وصيلو نسون كقربه سناي مكتا بمجمريا نريو خبرات قاتلتي ناي اخليلو عرفاينا حدا خابتوم تسفا زلوم ايرتراويان مخانوم ابز حلف استخايده ناي اميسا بونغو كوم اب زور رواندا انا هاغراويت غانتا ايرترا وكيلو تواديرو نيرو او خابتنا عقب زغبر زنبره ودرات صبق درجه بمحازي زازيمو ابتي ناي اميسا بونغو زنبره ندحرينايو خبرات قاتلتي ابتنا عقب ساساي درجه حيزيو زازيمو اخليلو عرفاينا ابتا ناي زور رواندا زنبرتون ابتانا ينبس عقب كلا اي درجه حزي زازيمو بزح غزيون حدا خابتوم زبلص منقسقاس زرأيو افريقا انت بايلون كشلم نريو نيرنا نزم منقسقاسو تعزيوم مستمسوتو كلب انتر مارشغا نابتا تحت بعلبين نزلا كلب ناينا اشو نابا خمصو سينمالو ابزا كلب زي اخا انتايو نحاده تقداداماي امصيخا نابتي درجه نايتوم بروفيشنال زبحالو نممعبال كسرحالو خلخا مالتي ناخلي لخا نابزيا غانتا زي خمز مص تغيرلو اب تاريخ ناي كلب انتر مارشه سالساي افريقاوي زخون زلو لويس مانچيس دو افريقاوي ابزا كلب زيا كم زلو خلاتنا نفلطينا بينلو سالساي افريقاو خا اخليلو عرفاينو خوينلو مالتيو انقوا حغوسكا اخليلو بقطاي كونان كريو حجنا اخليلو ابزي ناي بروفيشنال زلو وددر مغنياتو نابزي زلو قرص ناي اوروبا ناي قردم بسكلتا نخاتو تمرت خدليو بزح نغرات كمهاري مالتيو قليل نغر ايكونن نبيني نابز درجه زخبصح نويح وسيدلو مغنياتو مسي افريقا تماهيركايون فليطكايون تمص ابز مس مصخا كونات ايرالو ناي اتيتود لوطلو ناي مغاغبا لوطلو بزح نغرات يزقايركا سلازي ناو نابتي نايزا عادي زلو كل نغرات نخاتو غزي خوسليو ابز كلب انتر مارشي سيركوس وانتي اوطيمو زلو خانتايو ناي اخليلو اتقند بقعاتو ابيو بخميك سرح خل ابي ناي بوتا خاطو يخولو نممزان تباهيلون بخلو كفتشويم بزح مدايات تصفاتات كم زلو ريمولو جن ابيناي بوتا يم كتو صاحب حجا يوسونن كابزي قدم حجي نريو زنبرنا اخليلو جن كاو تعذيبكا ازي حيال نعاقب تقداداماي مخانو زمسكريو منالبات اب اوروبا مسمصخه انت عينت بقعاتي خرينا بحجي نريو اخليلو خا بزعبا زو غداي زسزاربو ندحرالو بتامي حغوس مخانو اب غوني بينيام غرماي مصيو كودادر عدل بمركابو بتامي حغوس ييلو كاو قصيلو خا انتايو قدم حجي 2015 سي قلعه ود 10 حدا عامت كلخو دانيال تخل هايمانوت اب اوروبا مصيو اب عبيت ودرات ماليا خدن رئيه ازي كاو جميره خا نقدد مشكلتا كودادر جميره ابز درجه زبصحن نفسي كريا خلخو بتعمي دسيلني بتعمي زحغوس كبليو تزاريبو زلو بين غاب زعبا اخليلو كزارب كولو انتايلو ግን اخليلو ازي صعرام كم زخونن اوش ايرتراون بزح عوتات كم استغوناصفه ابز مصيون صبق عوتات كم زخليو تزاريبو سلازي صبق زرباي تزاريب مالتي بزعبا اخليلو سلازي خبرات تقاتلتي توم دهاينا يخليلو جبر انتايو ناب انتر مارشه مصيدو غلت بلوز نوركم سبات حجي قال تحبريتا نصور كوينلكم كخون تسفا قبر اخليلو مستا قداميت زلا كلب انتر مارشا زي كونه تصنبيرو زولو مستا تحتي ازلايو تا تحتي ازلاخا ناي ديفلوبمنت تيميات بحال مالتي زي خا ناي عبيت مالتي كابزيوم تقدادمتي يعبيخا دحار زوم بقعاتهم مسراغصخا بقعات كوينهم مسرخو بغاني نا بروفيشنال تديبو مالتي سلازي مزا تحت ويت كلب يزولو اخليلو اب قصالخاني درجو اندعابي مسكدخاني اب ناي بروفيشنال مدرخاتون كنرينا ناخليلو سناي ناي قردم بشكلتا تموكرو خونولو يمنيلو اب قرب اوانكاني اب غل وددر ناي تحت 23 كريو خا تسفا قبر مغنياتو تانا مجمريا وددر زكايدا ابي ناي بقعاتكم زلو سلا تحبرنا خبرات تقاتلتي كصيلن ابزلو معانت استخايده رابعاي مدرخ باسكي كانتري خبلكم اب كلتيوم اب استغبر ولاتا خاني نتحنصاص يوناس فينغارد عوت ناي عامي ناي تور دي فرانس قديمي رغيصوا خبرات تقاتلتي سلازي ناي رابعاي مدرخ عود كوينولو يوناس فينغارد ميكل لاندا بزخونه يخوناي غزي ايبولصون كلتيوم بحنساويم اتيوم اب تقدميت بمؤتاومون يوناس فينغارد 10 كاليت غوديلوليو ابز 10 سن ريو زلنا امونغو استغبرت فولاتانا انترميديت نيرا 3 سكند زنبرا اب اون فينغارد قداماي بمؤتاو نبعلناتو اركيو حليفو قداماي اتيو اب اون 3 كاليت توهيبيو ازياون بتاع حجيزاتي انا تمال زنبره فللي مس ميكل لانداون قرب كغفحو كيلولو سالساي ماورو شميد
رابعي ماتيو سريرو حامشاي براندن ماكنلتي زي براندن ماكنلتي امريكا وتقدادماي ناي تيم اماراتيو كركبوم نوح صعري بزح صعري غيرو نزوم قدمي زنورو نيوناسن نميكلن كركب بزح صعري غيرو ግን ክሰምረሉ ኣይካለን ኤርትራውያን ተቀዳደምት እንድሕሪናዮም ክቡራት ተኻተልቲ ሎም ማዓንቱውን ኣብ ንደቂ ጋንቶም ኣብ ምሕጋዝዮም ውዒሎም ናቱውን ከም ዝረኣናዮም ምስቶም ቅድሚት ሃዲሞም ዝወዓሉ ይውዒሉ ስለዚ እዚ ዓይነት ስራሕ ይተዋሂብዎ ኩሉ ግዜ ቶም ቅድሚት ዝሃድሙኻ እንድሕሪናዮም ወላ ሓንቲ ኣብ ቮላታ ዝበፅሕ ሰብ የለን ክቡራት ተኻተልቲ መርሃዊ ኻሎም ማዓንቲ 8 ደቂቕን 15 ካልኢትን ድሒሩ ኣትዩ ካብ ቪንገጋርድ مبل 84 درجة حيزو ناتوها أني مبل 146 درجة حيزو 15 دقيقة 30 كلتن كاليتن دحيراتيو إما خاني مبل 147 15 دقيقة 30 كلتن كاليتن دحيري والنساتيو بتماسا لغمنايناتو أبتا بتشامل عند عرساقيرنا حجون يوناس فينغارد نظام علازي أون صباح حيزو واي خوادر نتي أمونغو ميكل لاندان زنبرا فللينا شمون تخاليت ناب 10 تخاليت كداي وخيلو ديفيد ጋውዱውን ናብ 30 ሓደን ካሊኢት ከደይቦ ኺኢሉሎ ዮናስ ቪንጋርድ ኤርትራውያን ተቀዳደምትን ድሕሪናዮ መርሃዊ ቅዱስ መበል 83 እዩ ተሰሪዑ ዘሎ ብ25 ደቂቕን 56 ካሊኢትን ድሒሩ ናቱኻ መበል 91 ብ32 ደቂቕን 19 ካሊኢትን ድሒሩ ኤማኻ መበል 104 ብ36 ደቂቕን 12 ካሊኢትን ድሒሩ ካብ ዮናስ ቪንጋርድ ኣብታ ናይ ቮላታ ማልያ እንድሕር ከድና ክቡራት ተኻተልቲ እዚ ወዲዋ ዝወዓለ ኣሌክስ ኣራምብሩ ሎም ማዓንቲ ክሕደግ ክኢሉሎ ዮናስ ቪንጋርድ ትማልን ሎም ማዓንትን ቀዳማይ ብምእታው ነጥቡ ሓፍ ከብሎ ክኢሉሎ ስለዚ ትማሊ ካልኣይ ደረጃ ሒዙ ነይሩ ሎም ማዓንቲ ከዓ ነዛ ቀጠልያ ማልያ ተረኪቦ ኣሎ ሚኬል ላንዳ ከዓኒ ካብ ሳልሳይ ናብ ካልኣይ ክመጽእ ኽኢሉሎ ኣብቲ መሪሕነት ናይ ዓቐብ እንድሕር ከድና ኣብቲ ቅድሚት ወላ ሓደ ዝተቐየረ ነገር የለን ስለዚ ጆን በረነክስያ እዚ ክሳብ ሕጂ ቀዳማይ ኮይኑ ይመርሕ ኣሎ ብ29 ነጥቢ ኣብታ ናይ መንእሰያት ማልያ እንድሕር ከድና ከዓ ዝኾነ ዝተቐየረ ነገር የለን ማቲያስ እዚ ናይ ትሬክስ የከፍራዶ ተቀዳዳማይ ነዚኣ እውን ሕጂ ሒዝዋይ ዘሎ ካብ ብራንደን መክናልቲ ከዓኒ ናይ ኢማራት ዓረብ ተቀዳዳማይ እዚ ብሓደ ካልኢት ጥራሕ እዩ በሊፅዎ ዘሎ ማለት እዩ ነዚ ተቀዳዳማይ እዚ بدرجة قانتا عند حركينا لو تفتيرو له موفيستار قداميتي كتمرح زقنيات حجي ناب سالساي درجة وريدالا كيك السيب كاني سالساي زنبرت حجي ناب قداماي درجة كتمتسكي لا خورات قاتلتي اف اديوكيشن تمار رابع درجة حيزانيرا حجون ابتاز نبرتا بوتي ازلا تريكس غفرادو خورات قاتلتي مبل 10 تخلت درجة حيزازلا صباح على شوعات ورحربعته حمشاي مدرخ ناي باسكي كانتري قصيلو هو عليو ازي مدرخ زي 165.9 كيلومتر زحقفه منجدي زلوا ቅርጽ መሬት ናይ ተዘካይድዎ ውድድር ናይ ተዘካይድዎ መድረኽ ከምዚ ይመስል ከም ትሪእዎ ዘለኹም ብዓቐብ ጀሚሩ ኣብ መወዳእታው ዳርጋ ኣብ ሓጸርተ ዓቐባት ይዝውድእ ስለዚ ነዛ ናይ መወዳእታ ዘላ ንእሽቶ ዓቐብ ምስ ወጻኻ ብድሕሪኡ ብዙሕ ቁልቁል ስለ ዝኾነ ትካየድ ቮላታ ኣብዚያ ክተብቅዕ ማለት እዩ ኣብዛ ናይ መወዳእታ ዘላ ዓቐብ ብድሕሪኡ ናይ ከባቢ 5 ኪሎ ሜትር ጉዕዞ ኣሎ እዚ ግን ወላ ሓንቲ ቁልቁል ስለ ዝኾነ ከቢድ ኣይክኸውን እዩ ስለዚ ክቡራት ተኻተልቲ እዚ ጽባሕ ዝካየድ ውድድር ኣብ መንጎ ጋንታታት ቅልስ ክንርኢ ኢና ብፍላይ ኣብ መንጎ ዮናስ ቪንጋርድ ሚኬል ላንዳ ባህሬን ቪክቶሪየስ ከምኡ ድማ ዩምቦ ቪዝማ እዘን ክለባት እዚአን ከዓ ጽባሕ ጻዕሪ ከካይዳየን ክውዕላ ኣብ ቅድሚት ከዓ ክንሪአን ኢና ክተሃላለኻየን ክቡራት ተኻተልቲ ንኩሎም ኤርትራውያን ተቀዳደምቲ ጽቡቕ ዕድል እናተመነኹ ኣብ ናይ ጽባሕ ናይ 50 መድረኽ ውጽኢት ናይ ባስኬ ካንትሪ የራኽበና